شو بو؟ يا لقامتي شو هاد؟ شبك؟ مين عامل فيك هيك؟ ما في شيء، ما في شيء. شاكلنا مع شوية حرامية وزعران صغيرة. ورجيني شو؟ يبعت لي حمى كأنه جرحك غميق. ما انه غميق ولا شيء، شبكي امي، خلصينا بقى، خلوني فوت ارتاح. روح روح غسل وشك، روح روح. بعت لي حمى. ابو حمزة، انت بدنا نخلص من هدول الحرامية؟ الله يستر. هي تعليمي مو ضربة خايف. بكل الأحوال الصباح رباح وبنعرف شو السردة. أنا رايحة أشوفه. فوت. مخدومك يا خانم. في داعي نجيب حكيم من شان جرح حسن؟ لا ما في داعي، جرح براني وضربة واحد خايف، إن شاء الله بيقوم بالسلامة ما فيه شيء. جميلتك هي بالرقبة يا عبدو. هي رد جميل، جماله لأبو نوري الله يرحمه بهالرقبة لحتى موت. مين اللي عملها؟ قلت لك زرباوية ومشلحين. وليش ما لون هون قدامي؟ لأنه حياة حسن أبدى. لحق جرحه لحسن أحسن مني لاحقه. شو هدول؟ حقك. عم تعطيني حق فزعتي؟ الله يسامحك. مو عبدو اللي بياخد حق فزعته. بعدين معزة حسن من معزة ابني لطفي. بتوصيني بشي يا خانم؟ الله يعطيك العافية. روح هلا، وقت اللي بحتاجك ببعت وراك. وأنا بالخدامة. بالإذن.